الله يا جماعة، قص لاحم بيور بيحضر العيش يا جماعة. قص شغال فضل ربنا علينا ضمان. قص لاحم بسم الله ما شاء الله بيور بسم الله ما شاء الله. واللي عايزه يا جماعة يتواصل مع الحاج حسن عفا تليفونية، رقم التليفون 012 2 652 7133. قص لاحم بسم الله ما شاء الله، ربنا يبارك لصاحب النصيب يا جماعة. رقم التليفون بتاع الحاج حسن عافية، رقم التليفون 012 2 652 7133. رقم التليفون كاش 010 65 68 4476. بسم الله ما شاء الله، قص لاحم بيور. اللهم صل على سيدنا النبي.